بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. الحمد لله الذي جمعنا على حب خير البشر وفخر ربيعة ومضر، من انشق له القمر وكلمه الحجر وسعى لخدمته الشجر. وشكرا لله على هذه الموهبة العظيمة والنعمة الكريمة، إظهار نور شمس الشموس وبدر البدور. يا حبيب قلوب الملايين، يا رسول رب العالمين، لك اللواء المرفوع المعقود، ولك الحوض المبارك المورود، ولك ختام الشرائع والمقام المحمود. وما أجمل الاحتفال بذكرى المولد النبوي الشريف، بذكر وشكر وتعليم وإرشاد إلى طريق السداد، على نهج أفضل العباد رسول الله محمد بن عبد الله الرفيع المقام عليه الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليماً.